مرحب وينعاد عليكم. ينعاد عليكم إنجازات الثورة، مش قمع السلطة أكيد. فكرت كتير عن شو لازم أحكي بأول حلقة، في 1000 موضوع بدي أحكي معكم عنه، بس أكيد بما أنه أول حلقة بلشت سنة بعد الثورة قررت فوت أنا وياكم بالأحداث اللي وصلتنا ل 17 تشرين. Actually ما رح سميهم أحداث، رح أقول خيبات أمل متتالية. قبل ما نغوص فيهم خلينا نفكر مين الناس اللي أطلقوا الثورة. أغلبهم شباب وصبايا خلقوا بعد الحرب، مشان هيك بلشت سرد الأحداث من 1990 السنة اللي أنا خلقت فيها. أول خيبة أمل كانت بعد ما خلصت الحرب الأهلية. بعد سنين من صراعات بشعة ومتشعبة راحوا كلهم على السعودية وخلصت. بس هل يا ترى عن جد خلصت؟ ما حدا من أمراء الحرب تحاسب، ما حدا من المجتمعات يلي حاربت بعدها قعدت سوا وفتحت قلوبها لبعض. البواريد وقفت تقريبا يعني، بس الحرب كملت. ليش لا؟ ما شو فيهم أمراء الحرب يستعملوا تيخضعوا الشعب إلا تذكيرهم إنه الحرب الأهلية فيها ترجع بتكة. لشو بده حدا يلحقهم أو يدعمهم إذا ما في خوف من الآخر؟ إذا بدنا نحكي جد، شلحوا بدلاتهم العسكرية ولبسوا بدلات رسمية وضلوا أمراء حرب، بس بدل قتل على الهوية ركزوا على تقسيم الجبنة، خاصة جبنة إعادة الأعمار. ونحن التيار الوطني الحر بنطمح أن نكون التيار الشيعي الثالث عند الطائفة الشيعية. بما أنه رجع الحريري هلأ، ما فينا إلا ما نحكي عن خيبة الأمل تبع إعادة الأعمار. جماعته بيحكونا عن المطار، بيحكونا عن وسط تجاري أو سوليدار، بس هدول محلات انعملوا بسعر كتير غالي على لبنان، كرمال نستفيد على أساس من البترو دولار تبع الرعاية الخليجية اللي كانوا يجوا يريحوا شوي ويتسلوا بلبنان. بس كل هالمليارات ولهلأ بعد ما عنا كهرباء، مليارات وما في صرف صحي، ما في نقل مشترك أو إنترنت مثل الخلق. عمروا على حسابنا، أخدوا كوميسيونات وقسمون مع الاحتلال السوري، بس ما عمروا بنا تحتية اللي كانت سعادتنا كلنا ننهض من بعد الحرب. عمروا لنا مطار تيصدرونا تنبعت لهم مصاري من برا كرمال يقرطوها. لزمن طويل كنا نقول انه بكرة بيخلص الاحتلال وبيمشي الحال. هيك فكرنا بال2000 لما شعب الجنوب انتصر وشحط الاحتلال الإسرائيلي، بس ما تغيرت القصص. السلطة كملت نفس نهج السرقة والفساد والفشل، بس قد ما يكون ساعدنا ننهض انسحاب الإسرائيلية، ضل عنا احتلال تاني بلبنان. بعد ما ضلينا مثل ما نحن بعد الانسحاب الإسرائيلي، قلنا شكله ما رح ياكل إلا إذا فل النظام الأمني السوري اللبناني تبع بشار الأسد. فايقين له هالنظام يا عونية؟ هو نفسه تبع بياعين الكعك بسبع آب، حلفائكم اليوم. مهم، بعد ما اغتالوا شريكهم بلبنان رفيق الحريري، نزلت الناس المقموعة من هيدا النظام، وشفنا لأول مرة بتاريخ لبنان الجديد إنه ناس من غير طوايف فيهم يتفقوا على موضوع واحد، وبالنهاية فلوا السورية. بس ثاني، قبل ما نحكي عن 14 أذار لازم نحكي عن 8 أذار. كم يوم قبل 14 كان في 8 يلي سوا عملوا البلد دكانة. توجيه الشكر للسويرية الأسد، للسويرية حافظ الأسد، للسويرية بشار الأسد. ما فينا ننسى انه 14 بالجوهر كان رد على 8 أذار. كان في ناس مستفيدين من الاحتلال السوري بالنهاية،
يلي هن شكروه قالوا له ميرسي، هو عم يقول لهم باي. بس الشعب هو يلي انغش، لأنه بعد منا بكم أسبوع بس كلهم اتحدوا ضدنا. وهيدي كانت خيبة الأمل الكبرى لإلي كمراهق، وبفتكر لكتير منكم كمان. مع كل خيبات الأمل والفشل ضل في مصاري عم تفوت على البلد. بال2008 بس انهار الاقتصاد العالمي، كتار من اللبنانيين برا قرروا يجوا يخبوا مصرياتهم بلبنان. بوقتها حتى ريري بيبروني انبسط وصار يفاخر انه BDL مكمل، بنك لبنان مكمل، مع انه غيره حوالي العالم كان عم يضطر يسكر. بس بال2011 بلشوا الأحداث بسوريا وسكرت الحدود، ووقفوا يجوا الخليجية على لبنان بحجة حزب الله. رخص النفط وقلت المصاري يلي بيقدروا يبعتوها أصحابكم وقرايبينكم من الخليج. ودول الغرب يلي كانت تروح السلطة تحوش منهم مصاري تضلوا ماشيين الوضع، ما بقى معد كب مثل قبل. وهون بلش كل شي يفرط، وبين انه كل شي كان بونزي سكيم عم يستفيدوا منه السلطة كلها الحاكمة على حسابنا نحن كلنا. فلا، مش كرمال $6 على الواتساب، هو تراكم 30 سنة خيبات أمل. تنفهم ليه صار 17 تشرين كان لازم نشوف كل هالمراحل وندرسهم، كرمال بكرة يكون لإلنا، مش لقرطة الحرامية والصوص من أيام الحرب. حلقة الجاية من بعد ما حكينا اليوم عن امبارح رح نبلش نحكي عن بكرة وشو لازم نعمل تيكون بكرة تبعنا أحسن.